عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 1010، ونحن في كتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية، وفي المبدأ الأول من مبادئ الشريعة الإسلامية وهي المساواة. وهذه الحلقة عن بين المساواة وتكافؤ الفرص في الدنيا والآخرة. أول آية تهمنا في الموضوع ديت في موضوع ارتباط المساواة بتكافؤ الفرص هي قوله جل وعلا: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. المساواة هنا: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى، يعني كلكم متساوون بغض النظر عن اللون، عن الوضع الاقتصادي، عن انك انت امير او هو اجير. لا، انتم كلكم اولاد لاب وام واحد، اولاد ادم، كلكم ابناء ادم. يا الناس ان خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل، يعني مختلفين من حيث الشكل ومن حيث الثقافه، من حيث المكان، من حيث الزمان، لتعارفوا مش لتقاتلوا. التعارف ده مبني على ايه؟ مبني على السلام. تتعرف، يعني اروع انواع التعارف هو ما يكون او ما يتم عن طريق السلام. طيب، ده في الدنيا يريد المساواة. المساواة كلكم ابناء ادم، كلكم زي ما بيقول المثل المصري كلكم ولاد تسعة. المستبد ابن تسعة، ولما اتولد كان بيقول و زي ابن الفلاح الغلبان برضه اتولد يقول لك و كلكم متساوون، كلكم اولاد ادم. ده المبدأ الاول. لكن في تكافؤ الفرص فيه بقى، ما هو في واحد بقى ظالم، وفي واحد عاصي، في واحد مسالم، في واحد مظلوم، في واحد كذا وفي واحد كذا. ما يعمله هذا وذاك سيكون مسؤولا عنه يوم القيامة. عشان خاطر كده ربنا سبحانه وتعالى بعد ما قال: يا ناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، قال: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. يعني الأحسن بيكم، اللي هو بقى اللي هيكون مفضل عند ربنا، ده هيكون يوم القيامة اللي هو المتقي. واحد يقول لك: بس فلان دوت راجل متقي. أقول له: لا يا باشا، الذي يحكم على التقوى هو الذي يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. الذي يحكم على التقوى سيكون الله جل وعلا وحده يوم القيامة، لأنه لا يدخل الجنة يوم القيامة إلا المتقون. يعني تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. إذن التقوى مش هتظهر دلوقتي، التقوى هتبقى يوم القيامة، هتظهر عن الذين يدخلون الجنة على حسب أنهم ماتوا متقين. لأن يوم يعني في هذه الدنيا يأتي الموت وتأتي ملائكة الموت تقول لك: أنت كنت تقي وهتخش الجنة، أو كنت ظالم وهتخش جهنم. وحين يقال هذا للمحتضر محدش يسمع. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. يعني حين يبشر بالجنة أو يبشر بالنار اللي قاعدين حوالين السبعين. فإذا الذي يحكم على التقوى هو الله جل وعلا، وهذا لا علم لنا نحن به. وممكن واحد بقى الجماعة اللي هم بتوع التدين السطحي والاحتراف الديني اللي يعمل لك تقوى ويحط لك بتاع هنا في وشه وبتاع في قفاه ودق وبتاع ونقاب وحجاب وكل الهلم التدين ده شغل أرامبيط، يعني ما ينفعش. لكن الذي يعني يحدد التقوى هو الله جل وعلا. قال لك: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. بعدها قال لك: إن الله عليم خبير. هو الأعلم، هو يعني هو الذي يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ديت الآية المهمة عندنا في موضوع المساواة، حيث أننا كلنا خلق أبناء لآدم وحواء. وبعدين بعد كده الذي يعني يستغل فرصة الحياة في أن يكون متقيا هو ده الذي ينجح يوم القيامة. بعد كده برضو المساواة في التكاليف الشرعية والمساءلة عنها. يأتي الجزاء لكل فرد طبقا للعمل. من يعمل صالحا فلنفسه مش لغيره،
ومن عمل شرا فعلى نفسه، من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. من عمل صالحا فنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون. بالتالي بقى مش ممكن يتساوى الصالح مع المجرم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون؟ أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار؟ أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات؟ لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. ده كله طبقا للعمل. إذا نحن متساوون من حيث الخلقة، لكن من حيث العمل في بقى تكافؤ الفرص. في واحد بيعمل ياخد الفرصة عشان خاطر يبقى كويس، وفي واحد ياخد الفرصة عشان خاطر يبقى وحش، يبقى ظالم. حتى في الناس الصالحين، يعني اللي بيعمل صالح مش كلهم على درجة واحدة. ونتذكر ان هو يوم القيامة هيكون اصحاب الجنة قسمان، سيكون اصحاب الجنة قسمين. قسم اللي هو العالي قوي اللي هم المقربون، والقسم اللي اقل منه هم اصحاب اليمين. فبالتالي يعني مش هيستوي هذا مع ذاك حتى في الجنة. وفي الدنيا ايضا ربنا سبحانه وتعالى قال لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك هم أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. ده الآية 10 من سورة الحديد. ولا يستوي القاعدون المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله أموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة كل وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. ده الآية 95 من سورة النساء. إذا في تساوي من حيث أو مساواة من حيث أن أنا خلق، لكن من حيث العمل اللي احنا بنعمله بقى بتكون فيه فرص تنتهزوها لكي تكون صالحا أو تنتهزوها لتكون عاصيا. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم من الحصص القرآنية في قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.